اوه وين بدي اروح؟ احسن شيء اروح عند فؤادي احسن شيء. ضايع بنام الشوارع ما حدا رد علي. يلا تمام بعدين احكي معك. اخي السلام عليكم. وعليكم السلام. كيفك اخبارك؟ والله الحمد لله. طمني عنك. الحمد لله نشكر الله. ممكن نتعرف اخي حضرتك؟ شو المطلوب؟ تعرفني شيء؟ لا ما بعرفك، بس مبين عليك سوري وابن حلال انا شايفك. طبعا اسمي يحيى. اخي انا صار لي يومين ثلاثة هون بتركيا وعم بحكي مع العالم ما حدا عم بيساعدني ابدا ابدا. شو المطلوب يعني هلا؟ يعني المطلوب انه مبين عليك ابن حلال بكي هيك تساعدني، تزبط لي اموري، احسن الاقي شغل، الاقي بيت هيك. يا ابن عمي انت الله شاب يعني بتحسن تدور على الشغل، ما في داعي تطلب مساعدة. تمام. هلا انا صار لي 3 ايام هون بتركيا بالشوارع، ما بعرف حدا ولا حدا بيعرفني، وما عم بعرف وين اروح وين اجي، يعني ما عم بندل ابدا. ايوه. ايه. تكني ما بتعرف انه هون المجتمع بتركيا السوريين الصايرين بين بعض يعني. انا قلت لك يعني صار لي يومين ثلاثة هون وما بعرف حدا ابدا ولا بعرف هالامور. شايفك انت ابن حلال، راح اساعدك. الله راسي، الله يجزيك. تفضل معي نحكي كم كلمتين. تفضل. تفضل شو صاير معك اخي؟ تفضل. هلا انا صاير معي صار لي يومين ثلاثة جاي لهون على تركيا، وانا ما لي يعني غير الله هون، ما لي حدا ابدا. وبتعرف يعني جاي جديد بدي اتعذب كثير وما بعرف حدا وما بعرف لا ادور ولا شيء، عم بنام بالشوارع. وشفت سوريين كثير وما حدا عم ساعدني ابدا ابدا. وشفتك انت يعني تشرفت بمعرفتك، كتر خيرك. ربي يسعدك. فحابب اعرف ايش الامور هون، ليش هيك العالم متغيرة؟ يعني وضع سوريا بتعرف انت مو هيك. رح اقول لك كلمتين حطهم حلقة باذنك. تفضل. هون السوريين مو مثل بلدك، هون نسخة تانية عن ولاد بلدك. صعب يعني، صعب يساعدوك، صعب يوقفوا معك، صعب يوقفوا جنبك. رح اقول لك كلمة، هون معك مال، معك مصاري، بتصير فوق، بتصير فوق فوق الريح، الكل بيسلم عليك، الكل بيطمن عليك، بتصير صاحب وبتصير اخوه. ما معك مال ما حدا بيتعرف عليك. يا اخي هون السوريين غريبين عجيبين، ما بحبوا المساعدة. بقول لك في يعني نسبة كثير قليلة، 5% 10% حتى تلاقي حدا يساعدك. ما تبقى السوريين ما حدا بيساعدك، ما حدا بيوقف معك. هون نفسي ثم نفسي، بتشتغل لحالك، لتعمل لحالك، لتجاهد لحالك، لتروح لحالك، تعمل لحالك، توقف على هاد، تسال هاد، تسال هاد، ما حدا بده يساعدك، لا تعذب حالك طاول. هلا انا بصراحة ما توقعت كل هالشيء، يعني انت بما انك سوري بتعرف الوضع بسوريا انه العالم بتطلع على بعضها، بساعدوا بعضها، وانا بما انه شكلي جديد هون يعني فكرت انه غير، يعني العالم بتساعد بعضها، بتطلعوا على بعض، بس مو لهالدرجة. انا فرحت انه هون في سوريين، يعني بصراحة كيفت انه هون في سوريين اولاد بلدي، قلت بساعدوني بطلعوا علي كذا هيك، بس ما توقعت كل هالشيء. يعني مثل ما الله يلعن المصاري ايش سوت بالعالم. هون هيك المال، هون معك مال بتعيش، ما معك مال بتموت. حسبنا الله ونعم خلي هالكلمتين حلقة بإذنك، معك مال بتعيش، ما معك مال بتموت. مثل ما قلت لك انا اللي بيطلع يعني من نصيبي ما عم انا بعمل حالك، انا عاملك كمواطن سوري، انا سوري وانت سوري، نحن اذا ما ساعدنا بعض مين يساعدنا؟ يجي الغريب، الاوروبي، الالماني، الكندي، مين اللي يساعدنا؟ التركي اللي يساعدنا؟ والله صار. اذا انا سوري ما ساعد اخوي السوري مين اللي يساعده؟ مين اللي يوقف جنبه؟ هاي قصتي والله، هذا صار معي جد. يعني انت هون عم تقول لي صار لك يومين ثلاثة هون بتركيا، عايش بتركيا، صار ما بتعرف انت اوضاع اللي بتركيا، السوريين اللي بتركيا عن جد فريد من نوعه، غريب. والله انا بصراحة يعني تفاجأت فيك انك ابن حلال وحبيت تتعرف علي وتساعدني وهيك. والله والله يجزيك الخير يا رب، والله تشرفت بمعرفتك. الله. طب هلا وين انت، وين عم تنام؟ وين عم تعيش؟ والله بالشوارع. اهلك وينهم؟ اهلي بسوريا. حسبنا الله. ما عم تشتغل ولا شيء؟ طيب وين؟ لسه جديد، شو بقول لك صار لي يومين ثلاثة وما بعرف حدا ولا بعرف ادور ولا شيء ابدا. طيب هلا جوز انا شغلك عندي، ابوي عنده شركة. تمام. شركة كراتين وما كراتين. تمام. بشغلك عنده. ما في مشكلة. وبأمن لك سكن، بأمن لك محل تبرك فيه لبين ما يمشي وضعك. تمام، الله يجزيك. انا علي اعمله كأنا مواطن سوري، برجع بقول لك اياها. انا كمواطن سوري، اذا انت سوري انا سوري، ما ساعدنا بعض مين يساعدنا؟ مين بده يساعدنا؟ مزبوط. جوز بيوم من الايام رب العالمين هيك يعني جوز اوقع، جوز انكسر، مين يوقف معي؟ صح. لهيك عم بزرع عشان احصد بيوم من الايام. مزبوط. هذا لوجه الله تعالى. الله يجزيك. والله لا من نية ولا صداقة ولا شيء طاول، لوجه الله تعالى عم بعمل هذا الشيء. والله على راسي. الله. وانا اللي بيطلع من ايدي، شو بيطلع، شو بيطلع مني راح اعمل لك هيك. الله يوفقك يا رب. ماشي تمام. ما بعرف شو بدي اقول لك، اقسم بالله يعني عن جد قصتك كثير يعني انا بصراحة هلا بركتي هي معك انبسطت فيها كثير، انه يعني لاول شخص سوري وبتعرف عليه وبياخذ وبيعطي معي. تحياتي لك. يعني شفت غيرك كلهم قول لي شوف حالك، دبر حالك، مالي دخل ومالي دخل والله. اي والله يا حبيبي. بس انا يا اخي. الو، يا اخي والله يا اخي لسه على حطة ايدك، قلت لك يعني قصتي ومشكلتي كلياتها، بس هلا الله بعث لي ابن حلال تعرفت عليه كثير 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 كويس، ايه وجابني على الكافيتيريا وعم نحكي بامور الوضع يعني اللي صار معي، ايه والزلمه الله يجزيه الخير بده يساعدني ويدبر لي شغل مع ابوه. ايه ايه تمام ماشي سلام. ايه اخي. مين هذا، اخوك؟ اخي ايه. إيه مشغول بالهم كثير اهلي انه لهلا صار معك، يعني وين صرت وين كذا هي. يلا ان شاء الله امورك محلولة باذن الله. على راسي. خلاص انت جيت لعند اخوك ابو محمد، ان شاء الله الله يجزيك امورك تمام. الله يجزيك الخير يا يعني رب. مثل ما صار معك جوز بيوم من الايام لا سمح الله يصير معي هذا الشيء، انا مين يوقف معي؟ الله لا يقدر. ليك انا الحمد لله عم بعمل هذا الشيء كله لوجه الله تعالى. بالضبط ايوه والله يعني ما بعرف شو بيطلع من ايدي اسوي. الله يجزيك الخير ويوفقك يا رب. شو ان شاء الله مرتاح هلا؟ والله خجلان بصراحة، خجلان منك كثير. اي والله. لا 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 اخوي، احنا اذا نحن ما ساعدنا بعض مين يساعدنا؟ تفضل اشرب اشرب. ليه خجلان؟ اشرب خلص، صرت مني وفيني، اشرب.